ترى هو خوش جهاز، جهاز بلال. شفت الفيديو مالته؟ تمضرط، هذا حتى ب 300 ما يسوى. يلا حاضر، سولف. آه ياني، آه ياني، آه يا خصياني. عندما ألبس حذياني تنتفخ خصياني، تطن خصياني من الحر، صار تشوب موعني الحر. فيا حبايب قلبي، لما نرجع بالمحسن، شنو السالفة؟ السالفة بزمن هذا، زمن الرفاهية وزمن الأدبسيزية وزمن القيد، فيه احترامات للإنسانية. فعندما الشاب يتزوج شابة، كمل لنا النكتة وين؟ تاكل بخيرية أمك يا شو اسمه هو، يا وسام، أنت كامش خيريتك وتاكل بيه. عاد أنا ايش دا أحكي؟ أنت وسام من تاكل خيريتك كله صف. عود نشرها الفيسبوك. ها يا الأخو. فواحد متزوج بهذا وقتنا، تعرف أنت البنات والشباب كلهم يلبسون ستريتش وبنطلون يا مالهم ابدريج وكابويات، هذا الجنس اللي مطاط. زين، هو اسمه جنس لو شو اسمه؟ جنس. جنس. فواحد متزوج له وحده شابة كتكوتة صغيرة حلوة ونويعمة، الطيز صغير مرتفع لفوق، يرقبها حيل، فمتوليها الميت، الميت مخلفة وليد، خلفت وليد، الوليد عمره صار 4 سنوات. نعم. وعنده 2 خصوات. ترى الكس نفس الحالق، الكس نفس الحالق، مو هاي الزنابة ما ادري الحلفة تعتبر لسان، بس الكس لو بسنون، بسنون اتحدى واحد يقدر ينيجه، لان يقول لك هذا راح يهامش عيري. طيب ما حد يقدر يجرب، لازم تلبس فلاش حديدي. يلا السالفة بالمحاسن. زين. فطبت هي سبحت طفلها تطلع للسوق، عمرها 4 سنوات، تروح للسوق، سبحت بدلت له، ابني اسكت، وليدي اسكت، اقول لابوك، اقول لابوك اسكت، لا يجي ابوك راح اشتري لك لعبه، هذا يعيط ما يقبل يسكت، اصبطته بسطرتين النوب انشلب بالصياح. عاند، عاند مثل عاند. مثل عير الغبشه. ايه مثل عير 3.5 من التوتر. فاخذته للسوق، طبت المحل مال لعاب، قالت اشتري له لعبه، عسى وان تتحرف بلابيطه يسكت. قالت له بالمحل، قالت له بالمحل يعني شلون لابسه ستريتش، تيشيرت، ديوس مرتفعه، سقاط، طيز مرتفع. قالت له عيني متعيط بي بلكي تسكت، هذا بس يعيط ما يقبل يسكت. هاي شافت فرله بطيزه ما تشري، قال لك اسكت لاني شمك. قالت له عيني هذا ما يصدق، هلا يشوف بعينه. قال لها دق 10، دق 10، دق 10، ارفع 5، ارفع 5، عيديها 10، ارفع 5. تنعت ماطة بيها، بس السالفة تقول ما دي صلقة طماطة بالطيز ما بالكس. الوليد قال له عب جار الرشاش لعابة، دخلت تزوج. اقطع.